مكسور خاطري، شعر وإلقاء دليل الرحباني لكل سيدة جميلة بعنفوانها. لماذا تنحني وقد كسرت عقود الحلي وأطباق الأواني؟ لا تركع أمامي وتطلب عفوي، فقد تشتت كل ما بنيته بداخلي، فقد كسرت عنفواني. هدمت جدار خاطري عندما قررت ألا تحترمني، دمرت العشرة التي زرعتها بينك وبيني. فلا تركع ولا تنحني، لم يعد لائقا بشكلك الاعتذار. لا تعتذر، ولن أسعد بداخلي يوما ولو بعد 1000 انتصار. اسمعني، انتهى، فقد كسرت أنفتي وطعنت ثقتي، آلمتني، مزقت جدار إنسانيتي، وتطلب عفوي. سأسامحك، طبعا سأسامحك رغما عني، لكن فقط لأنك ندمت حين لمحتني أبكي. ورغما عني سأسامحك، طبعا رغما عني، فقط لأنك ندمت حين لمحتني أبكي. لكن لا تسألني، لا تسألني كيف أسامح نفسي حين منحتك ثقتي. هل نسيت بسرعة عندما بايعتك أمام عائلتي؟ تحديت القوانين وتجاوزت بسببك أعرافي، فلم يراودني أبدا شك في جمال روحك الرباني. قلت لهم مهما كانت ديانته، مسلم هو أم مسيحي، مستعد أن يسعدني مهما كان الثمن غالي. لم أعلم لحظة أنه لا أغلى من أنانيتك أيها الأناني. أدركت متأخرة وبصوت دامي أنه مهما ضحت الأنثى من أجل رجل، من أجل حبها السامي، لن تنال أكثر من صفعة رجل أناني، فزوجها أناني. لا تركع ولا تطلب العفو مهما عظمت أحزاني، فمتى يصلح كل ما كسر للاستعمال التاني؟ حتى لو ارتفعت قيمته وزادت لأجله المعاني. لا تركع، لن يبقى سوى تحفة أو رمزا للزمن والماضي. يكفيك أني عايشتك كل لحظة من أيامي، وها أنا أكتفي لنفسي منك جرعات أخيرة من الغبن، رغم عزتي ورغم عنفواني. لا تعتذر، فمكسور خاطري، دليل الرحباني لكل سيدة جميلة بعنفوانها وأنفتها لا تتقبل الإساءة.